معكم شفيق كما العاده. هاد السيدة هادي وصلت ليها العظم، وبغيتكم كاملين تبارطاجيو هاد الفيديو هذا. الله يخليك بابا، الله يرحم لك الوالدين، الله يرحم باك العزيز اللي في القبر. ما بغيت منك حتى شي حاجه، ما بغيت منك والو، بغيت من غير ثبوت نسب ونعرف الاب ديالي واش تا حقيقي ولا ماشي الاب ديالي. حس فيا، الا كان عندك ولاد راه انا راني بنتك، كانت هذيك مراتك انا راني بنتك، ما بغيت منك حتى شي حاجه. كنتمنى اختي اللي كنتي تشوفوني وتفرجي فيا ديري لي abonner وقولي انا راني اختك، ما بغيت منه والو، ما بغيت منه حتى شي حاجه. اللي كان هذا الاب ديالي راه ما باغا منه والو. انا كنوصل رسالة لمرات الاب ديالي، راه كنت ترى عندك منات حن فيا غير شوية. اللي كنتي انت مغطي انا راه ما كنتغطاش، اللي كنتي انت كتاكلي انا راه ما كناكلش، رانا مشوقة غير في بان نشوفو، ما بقيت باغا منو حتى شي حاجة، حتى السكن ما بغيتينيش نبرك معاه ما نبركش معاه، غير ثبوت النسب وهضري معاه. شتي باك، تلاقيتي باك، شتيه وهضرتي معاه وما بغاش يعترف، ما بغاش يعترف فيك، ما بغاش. من شفتو غير من البعيد، شفتو غير من البعيد وحضر راسو، شفتو من غير من البعيد وكيشوف الفيديو، شفتو غير من البعيد وكيشوف الفيديوهات ديالي. وقف اعترف بها راه بنتك، وهي كطلب منك انك توقف معاها وتكون معاها. واسمح لي بزاف لا دعيت ولا شي حاجة، حيت انت ما بغيتيش ندير معايا حتى شي قانون. انا قلت علاش انا خدمت القانون، اسمح لي بزاف. هادشي اللي بغيت، انا بغيت غير نشوف والديا ونشوف خوتي، ما باغي حتى شي حاجة في الدنيا، والله ما باغيش شي حاجة في الدنيا. غير حاول تهضر معايا، راه عندك نمرتي، غير حاول تهضر معايا، ما بغيت منك والو. بغيت غير نتعرف على خواتاتي، ملي ورونا تصويرة اختي راني كنبكي، ملي ورونا تصويرة خويا راني كنبكي، حتى خويا كيشبه ليا، كلشي كيشبه ليا. نتمنى يا وهذا الفيديو هذا، نتمنى خوتي انا غادي نطلقوا عندي في la page وكلشي باش يوصل عندهم، وصل هذا الفيديو. نتمنى الخوت يديروا ليه ال record وتلقوه حتى نتوما في اي بلاصة. هي دابا وصلت الرسالة ما بغيت منك حتى شي حاجة بابا، ما بغيت منك والو، بغيت غير نسمع كلمة الاب وصافي. العيد انا العيد ما نسمع معيده، العيد الناس راه كتشوي، انا كنعيدو في البكا حدا البحر والناس كتشوي، انا راه كنشمو ما كناكلوش. الناس كتفرح في العيد انا ما كنفرحش بيه، الناس كتشعل عائلتي انا ما كنمشيش عندهم. انا ما بغيت منك حتى شي حاجة اب ديالي، ما بغيت منك والو.